أيها المؤمنون، لقد ذكر القرآن الكريم القيم السامية والأخلاق العظيمة، فتجد في القرآن الإسلام والإيمان والإحسان، ونجد فيه الرحمة والعفو والحكمة والموعظة الحسنة، ونجد فيه التعاون والمحبة والخير والمجادلة بالتي هي أحسن، ونجد فيه البر والتقوى والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، بل نجد فيه ما لا تنقضي عجائبه من الأخلاق والقيم. ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يفسر ذلك أو يشرحه غالبا بالكلمات أو يضع لتلك المفاهيم تعريفات، بل كان من حوله يرى ذلك عين اليقين في أحواله صلى الله عليه وسلم، في كلامه وصمته، في قيامه وقعوده، في صلاته وصيامه، في صدقاته وحجه، في تعاملاته مع أتباعه وأعدائه، في سعيه في حاجات الناس، في رحمته للصغير وتوقيره للكبير، في عيادة المريض وسؤاله عن الغائب، بل كانت قلوبهم لا يتراءى لها شيء إلا ويجدون فيه لرسول الله صلى الله عليه وسلم أثرا حسنا، حتى تملك قلوبهم حب النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، فكان أحب إليهم من والديهم وأولادهم وأموالهم والناس أجمعين. ولم يجدوا وصفا لخلقه إلا أن يقولوا كما قالت أمنا عائشة رضي الله عنها حينما سئلت عن خلق النبي صلى الله عليه وسلم، قالت: كان خلقه القرآن، أي كان متمسكا بآدابه وأوامره ونواهيه. لقد وقف الموصوفون بكرم أو حلم أو علم أو شجاعة أو بلاغة أو حكمة حيارى أمام ما رأوه أو سمعوا به من خلق النبي العظيم، حتى رأوا أن ما أوتوا ليس شيئا أمام ما أوتي النبي صلى الله عليه وسلم. وقد عد طائفة منهم خلقه العظيم معجزة كبرى من معجزاته، وآية عظمى على صدق نبوته، ولا عجب، فإن ذلك كان غاية من غايات بعثته، ومظهرا جليلا من مظاهر دعوته. وإن من أجمع الكلم قوله الشريف: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق.